لو انت مقدم للدراسة في روسيا ومقدم بقى للدعوة بتاعتك عشان تسافر وتشوف بقى الدنيا كلها ومستغرب ان الدعوة اتأخرت 30 40 50 100 يوم، تعال اقول لك ايه بعض الاسباب اللي ممكن تؤدي ان الدعوة تتأخر. بس خلينا متفقين يا جماعة ان الاسباب بتختلف من جامعة لجامعة، فانا بقول لك اغلب الاسباب اللي بتؤدي ان الدعوة تتأخر في بعض الجامعات الروسية، ومحدش يسألني على جامعة بالاخص علشان مش عارف اقول. شيروا الفيديو يا جماعة لاي حد مستني الدعوة بتاعته علشان ما يقلقش ويكون الموضوع بالنسبة له مفهوم، ويعرف الاسباب ويعرف الدنيا ويعرف كل حاجة. واللايكات طبعا والشير وكلام من ده روقوا عليا. اول سبب معانا هو سبب غريب شوية، ان مفيش مكان في السكن الجامعي. هو من باين عليه ان هو غريب شوية. هتقول لي طب يا خالد انا جاي ادرس، طب هو مال السكن الجامعي بالدراسة؟ الفكره هقول لك انك لما تيجي تدرس في جامعه، فالجامعه مجبوره انها توفر لك مكان في السكن الجامعي بتاعها، لازم يكون مكان في السكن الجامعي بتاعها، تمام؟ واغلب الناس بيكونوا عاوزين يسكنوا في السكن الجامعي، وبالاخص في الجامعات الرخيصه خالص في السكن الجامعي بتاعها، اللي هو السنه كلها ب 300 دولار، السنه كلها ب 200 دولار، اللي هو حرفيا رخيص جدا، فالناس كلهم عاوزين سكن جامعي. فوقتها الجامعه لما ما تلاقيش مكان في السكن الجامعي وتلاقي اقبال كبير جدا على السكن الجامعي، ان كل الناس اللي بيخشوا الجامعه جداد عايزين سكن جامعي، فمفيش مكان في السكن الجامعي، فتضطر انها تاخر الدعوات او تخلي جروبات اونلاين. ده في بعض الجامعات يا جماعه، مش في كل الجامعات، مش قاعده يعني. حتى في جامعات بتسال الطالب الاول، يقول له انت عاوز سكن جامعي ولا مش عاوز؟ لو عاوز سكن جامعي مفيش مكان، فانت هتيجي تاجر لك بقى شقه ومش عارف ايه والحوار من ده. في جامعات بتسال الطلاب عادي خالص. السبب الثاني ان هو في عدد كبير جدا من الطلاب اللي بيدرسوا في جروبات اوفلاين، اللي هم يعني بيدرسوا جوه روسيا في الجامعه. فانت لما تيجي تدرس في روسيا فعندك جدول الحصص بتاعك، شبه ما كنا في ثانويه عامه او في ثانوي او في اعدادي الى اخره. يعني في جدول بتاع الحصص بتاعتك، حصه بتنتهي او بتبدا من كذا تنتهي كذا، محاضره سيكشن مش عارف ينتهي يبدا ينتهي يبدا كده، كلام من ده كله. والجامعه عندها عدد معين من الدكاتره، عدد محدود يعني من الدكاتره، دكاتره الكيمياء، دكاتره الفيزيولوجيا، دكاتره الحاجات دي كلها، دكاتره محددين العدد بتاعهم، مش عدد مفتوح يعني. فالجامعه بتقسم الدكاتره على المحاضرات او على الطلاب يعني الجروبات، وبتقسم تشوف الحصص ومش عارف ايه والمحاضرات والسكشن والنظام ده كله. فدلوقتي لو مفيش مكان مثلا فاضي في اليوم، اللي هو مثلا كل الاماكن المحاضرات كلها مشغوله، مفيش مكان محاضرات فاضي مثلا، فدي مشكله. او مثلا مفيش دكتور فاضي فدي مشكله، او مفيش وقت فاضي فدي مشكله. فوقتها الجامعه تضطر انها تخلي جروب اونلاين، ما تخليهوش اوفلاين. علشان كده بنسمع كتير في جامعات كتيره ان خلاص الجامعه اكتفت بالجروبات الاوفلاين، وتقول لك لو عاوز تدرس هتدرس اونلاين بس، هتدرس اونلاين بس، بالسبب ان مفيش مكان او مفيش مكان للمحاضرات او مفيش وقت عشان اوفلاين عندنا. السبب الثالث ان الجامعه مش عاوزه اوفلاين السنه دي. الجامعه بمزاجها انها شايفه مثلا اللي بيحصل ومش عارف ايه، فبتقول لك مش عاوزه اوفلاين السنه دي، عايزين مثلا كل سنه اولى مثلا صيدله على سبيل المثال كلهم يكونوا اونلاين، مش عايزين اوفلاين خالص السنه دي. فده وقتها بيكون راي او قرار من الجامعه او اداره الجامعه نفسها، وده السبب ده بيكون قليل جدا. والجامعه اصلا بتعرف الطالب يقول له انتوا كلكم هتكونوا اونلاين السنه دي، او هتكونوا اونلاين الترم الاول بس، مثلا هتكونوا اونلاين الترم الاول والترم الثاني هتسافروا عندنا عادي خالص. فالمفروض لو السبب ده هو ده يعني السبب، فالجامعه لازم تعرفكم السبب ده، انه اول ترم مثلا اونلاين او السنه كلها اونلاين علشان مش عاوزين اوفلاين مثلا. السبب الرابع ان العدد من الدعوات اللي المفروض تطلع كبير جدا، كبير خالص. يعني الناس اللي مقدمين على الدعوات في الجامعه كتير جدا جدا جدا، فوقتها غصب عنك لازم، او غصب عن كل الناس لازم الدعوات تتاخر عشان العدد كبير، فبيخلص شويه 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 شويه، فانت بقى تستنى دورك. فده غصب عن الجامعه وغصب عنك وغصب عن الدنيا كلها. ووقتها ممكن الجامعه تقول لك اول شهر هتدرسوا اونلاين، او شهرين هتدرسوا اونلاين، او ترم هتدرسوا اونلاين، بسبب ان الدعوه تتاخر، بسبب ان الاقبال على الدعوات او الناس اللي عاوزين دعوات كتير جدا. السبب الخامس اللي هو اللي مقدم لك، الشخص اللي مقدم لك او اللي انت مقدم عن طريقه اتاخر انه يبعت ورقك للجامعه علشان الدعوات، عشان الدعوه بتاعتك لازم، عشان الدعوه بتاعتك الشخص اللي مقدم لك يبعت ورق للجامعه ومش عارف ايه وكلام من ده. فهو لو اتاخر يبعت ورقك للجامعه، ومثلا على سبيل المثال من 30 يوم قال لك انا بعت ورقك للجامعه خلاص، وهو ممكن يكون بعت ورقك النهارده للجامعه، فمن 30 يوم قال لك انا بعت وهو اصلا لسه باعت النهارده مثلا، فانت تستنى لسه كمان 30 40 يوم، فكده الاجمالي 60 يوم، على اساس ان انت مفروض من وقتها، بس هو ضحك عليك وقال لك كده. فلو الشخص اللي مقدم لك بعت ورقك متاخر الجامعه، فلازم الدعوه بتاعتك تتاخر عادي خالص من 30 ل 40 50 يوم. بس الفكره لو قال لك انا بعت ورقك الجامعه اوريدي، هو اصلا بيكون لسه ما بعتهوش اصلا،
فدي الفكره. فانت لازم لما تقدم مع واحد تكون واثق فيه، تكون واثق انه بيعمل ايه يعني. السبب السادس بقى اللي هو سبب كبير شيوعه كتير قوي الفتره اللي فاتت ديت، اللي هو اللي مقدم انت عن طريقه بيكون ضحك عليك. يعني بيكون واخد ورقك، واخد الفلوس، ولا مقدم لك او اي حاجه، ويكون ضحك عليك باختصار كده، مستني قبولك، مستني دعوتك، وبيكون يصبرك شويه، وممكن يعمل لك بلوك او ايا يكن. فحوار النصب بقى كتير الفتره اللي فاتت ديت. على كمان في تجارب ناس صحابي وناس اعرفهم حكوها لي ومش عارف ايه حصلت معاهم يعني شخصيا. فالحوار النصب بقى كتير، ولو انت مش واثق من اللي انت هتقدم عن طريقه ببلاش، عشان ممكن تكون مستني القبول والدعوه وتلاقيش اي حاجه، وتلاقي الترم الاول ضاع عليك وانت قاعد ما تعملش اي حاجه خالص. فدي يا جماعه الاسباب اللي ممكن عن طريقها تتاخر الدعوات في بعض الجامعات الروسيه. بس ما تقلقوش ان شاء الله، يعني ممكن تدرسوا شهر اونلاين، شهرين اونلاين، ممكن تدرسوا 3 شهور اونلاين، ممكن تدرسوا الترم الاول اونلاين، ممكن تدرسوا السنه الاولى اونلاين. بس ان شاء الله هتيجوا روسيا، هتيجوا يعني. فالحوار ما يزعجكمش قوي يعني. وكل ما تطولوا في مصر في الدراسه اونلاين نحمدوا ربنا، عشان هنا العيشه بقت رخمه شويه بسبب المصاريف، يعني سعر الصرف ومش عارف ايه، فبقت رخمه شويه. فانتوا لو قعدتوا اول شهر اول ترم في مصر يعني كان بها كويس. وبس يا جماعه، ده كان الفيديو. شيروا بقى للناس اللي مستنيين الدعوات عشان محدش يسال سؤال تاني، وكله يعرف الدنيا كلها ماشيه ازاي وبس. وده كان الفيديو. شكرا على المشاهده، واشوفكم في الفيديو الجاي. رايكم يا جماعه في الكومنتات تحت، عاوزين ايه الفيديوهات الجايه، وسلام.